بسم الله. نبداو لا دوزيام بارتي تاع الشابيتر تاعنا. اليوم حنلقاو لا سينيتيك انزيماتيك تاع ان سول سبسترات. دونك بسم الله. Premièrement, on a dit que les enzymes sont des macromolécules spécialisées qui accélèrent les réactions biologiques. Comment? كيف حيأكسيليري les réactions biologiques parce que حيهبطوا l'énergie d'activation. هذا شرحناها في la première partie. Très bien, Shabbat. Donc, puisqu'ils agissent en modifiant la vitesse des réactions, il est nécessaire d'étudier la cinétique enzymatique des réactions biochimiques pour comprendre leur mode d'action. Donc, نفهموا كيف يخدموا هذو les enzymes لازم نقرا la cinétique enzymatique. Donc, c'est quoi la cinétique enzymatique? La cinétique enzymatique, c'est l'étude de la vitesse. الحركية تاع les enzymes حتكون حنقدروا نقراوها كي نشوفوا لا فيتاس. حنقراو لا فيتاس كيف حتصاوب لي موديفيكاسيون اللي حيصاوب لها en réponse au changement des conditions expérimentales. Donc حنشوفوا لا فيتاس تاعنا كيف حتبدل مع لو شونجمون تاع لي كونديسيون تاع الظروف المخبريه. Donc par exemple des concentrations des réactants, la température et le pH. Donc, on a dit que la réaction تاع substrat qui aura le produit, premièrement, حيتلم l'enzyme à substrat, حيديروا un complexe enzyme substrat, puis enzyme substrat avec le complexe, حيعطينا une enzyme plus un produit. Donc voilà. Donc نحنسيو نشرحوا أكثر كيف حتصير. Donc premièrement, l'enzyme حيتلم مع substrat بيعطيك un complexe enzyme substrat. Puis le complexe enzyme substrat حيولي كان complexe enzyme produit, ومن بعد le complexe enzyme produit حيعطيك l'enzyme plus le produit. كاين 4 phases هذه la réaction. Donc حنقراو le changement de la concentration de produit par rapport au temps. حنصيبو بلي كاين 4 phases. Premièrement, la phase pré-stationnaire. هذه la phase pré-stationnaire لازم نعرفو بلي هي très brève، يسمى تصرى بالخف. في هذه الحالة la vitesse de la réaction حتكون croissante la concentration de complexe enzyme substrat حتطلع. وعلاه؟ باسكو في هذه la phase les enzymes حيكونوا ليبر، ومن بعد حيبداو يتلاقاو مع لي سبسترات تاعهم، يسمى حيبداو يتشكلوا لي كومبلكس انزيم سبسترات. لي كومبلكس لا كونسونطراسيون دي انزيم سبسترات حيبداو يطلعوا، ومن بعد كل ما يطلعوا لي كومبلكس انزيم سبسترات. واش يعني بلا ننتج حيتطلع الانتاجيه تاع لي برودوي، باسكو ياك على بالنا بلي الانزيم سبسترات حيعطيك un enzyme plus un produit. يسمى قد ما زدنا لا كونسونطراسيون دي انزيم دي كومبلكس انزيم سبسترات حنزيدو بها لا كونسونطراسيون دي برودوي. دونك كي نزيدو في هذه لا فاز اللي راح تزيد فيها لا كونسونطراسيون دي انزيم سبسترات حتزيد لا فيتاس. ومن بعد il y a une autre phase وهي لا فاز لا بلو امبورطون عندنا، وهي اللي نستعملوها في التجارب تاعنا داخل اللابوراتوار. هذه اسمها لا فاز ستاسيونير. سي كوا لا فاز ستاسيونير؟ من الاخر لا فاز ستاسيونير كي يكونوا لي موليكول دونزيم كامل يكونوا اوكوبي، كامل يكونوا ساتوري بار لي موليكول دو سبسترات. دونك في هذه لا فاز لا فيتاس حتكون ماكسيموم وحتبقى كونستانت. دونك باغ اكزومبل حنا عندنا 100 سبسترات، 100 سبسترات نحطوه مع دي مع 10 موليكول دونزيم. دونك مع الاول حنبداو لا فاز بريستاسيونير، حيبداو يتشكلوا انزيم سبسترات، ومن بعد كي يوصلوا انزيم سبسترات ل 10 واش حيصرى؟ كي الانزيم حيخدم السبسترات حيحولوا البرودوي، حيزيد يجيب سبسترات جديد، يسمى لي زونزيم هذو ال10 حيبقاو كامل اوكوبي. كي حيبقاو كامل اوكوبي واش يعني؟ لا فيتاس حتبقى نفسها، حتبقى كونستانت. دونك باه نشوفوا هنا la vitesse c'est quoi? La vitesse c'est المشتقة تاع la concentration de produit sur le temps.
دونك هنا لو كان نشقو هذا كي نشقو دالة خطية واش يعطينا؟ يعطينا عدد ثابت اللي هو معامل الترتيب. دونك لا فيتاس في هذه الحالة حتبقى كونستانت. لا فاز بوست ستاسيونير واش حيصح؟ حتبدا لا كونسونطراسيون دو سبسترا تهبط مع الوقت. كي تبدا تهبط مع الوقت وتولي باينة لا فيتاس حتهبط ولا حتهبط باسكو هادوك الميات سبسترا ميات موليكول دو سبسترا انا حولناهم برودوي حولناهم برودوي حولناهم برودوي وصلنا وين بقى لنا 8 موليكول دو سبسترا 8 موليكول دو سبسترا و10 موليكول دونزيم سبسترا دونزيم سمحوا لي. دونك حيتشكلوا لنا 8 موليكول 8 كومبلكس انزيم سبسترا. ومن بعد هذاك الكومبلكس انزيم سبسترا حيبدا يحول برودوي يسمى حيبداو ينقصوا 8 7 6 7 6 5 4 هاي تهبط لا فيتاس تهبط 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 حتى حتوصل لواحد البلاصه يسموها ليكيليبر. كي نوصلوا ليكيليبر لا فيتاس حتبقى كونستانت يتسمى لي كومبلكس انزيم سبسترا حيخلصوا. فوالا دونك لي كونسونطراسيون ما راحش يزيدو يتبدلوا. لي كونسونطراسيون تاع السبسترا لي كونسونطراسيون تاع البرودوي حيبقاو نفسهم. Donc voilà, qu'est-ce qu'on a dit? On a dit que la phase prestationnaire, la concentration des complexes enzymes substrats حيطلعوا يطلعوا ومن بعد حيبقاو ثابتين في لا فاز ستاسيونير ومن بعد كي يوصلوا لا فاز بريستاسيونير حيهبطوا في ليكيليبر حيولوا معدومين. فوالا. Donc la vitesse de la réaction enzymatique elle s'exprime par rapport à la quantité de substrat كما قلت لكم. لا فيتاس سي المشتق تاع التركيز تاع البرودوي ولا ناقص مشتق التركيز تاع السبسترا سور لو طون. دونك هذه قريناها في الشيمي العام اللي فات في الترمينال. هذه السرعة الحجمية لا فيتاس فوليوميك نفسها. دونك لا نوسيون دو لا فيتاس انيسيال. وشنو لا فيتاس انيسيال؟ لا فيتاس انيسيال من الاخر هي لا فيتاس في لا فاز ستاسيونير من الاخر. لا فاز ستاسيونير واش تعني؟ تعني بلي لونزيم راه ساتوري بار سون سبسترا. اوكي. وعلى بالنا بلي لا فيتاس ايتودي في التجارب تاعنا دائما حتكون لا فيتاس انيسيال. دونك سي كوا لانفلونس دو لا كونسونطراسيون دو لونزيم سور لا فيتاس انيسيال؟ من الاخر لا فيتاس وشنو؟ لا فيتاس سي المشتق تاع البرودوي سور لو طون. يسمى شحال من برودوي رانا نشتوه رانا ننتجوه par l'unité de temps l'unité de temps بوحدة الزمن. دونك إذا زدنا لي زونزيم معليش نديرو ان اكزومبل. نفترض روحنا بلي راهو جانا رانا في عرس وجانا كاميون فيه الفاردوة تاع الغازوز. ايماجيني بلي انا وحدي برك حنرفد 100 كاجو تاع غازوز ندخلو لاصال. ايماجيني الوقت شحال حندي وقت بزاف. بصح كي نزيدو لا كونسونطراسيون دو لونزيم كي نزيد نجيب صحابي يعاونوني بيان سور الوقت حيزيد يهبط يسمى لا فيتاس با اوغمونتي. لو كان نبقاو نزيدو حنوصلو لواحد الدرجه وين نزيدو العباد لا كونسونطراسيون حتبقى كونستانت. وعلاه؟ شحال قلنا عندي 100 فاردو. لو كان نجيب 105 عبد لا فيتاس حتبقى نفسها. حنرفدو 100 فاردو و5 عباد حيبقاو حابسين ما حيديرو والو كيف. دونك لا كونسونطراسيون دو لونزيم فا اوغمونتي لا فيتاس انيسيال بصح كاين واحد المرحله وين نوصلوا لها وين لا فيتاس حتبقى كونستانت قد ما زدنا لونزيم حتبقى كونستانت. على باسكو لي موليكول دو سبسترا حيكونوا كامل اوكوبي. تسمى ما درنا والو رانا نجيبو الناس يعاونونا في باطل غنشقوهم في باطل. L'influence de la concentration du substrat sur la vitesse initiale, c'est la même chose. حنزيدو la concentration du substrat. قد ما زدنا la vitesse de concentration du substrat, la vitesse حتوغمونتي بصح حنوصل لواحد الوقت وين la vitesse حتولي Vmax. Vmax وقتها قلناها c'est la vitesse de saturation. Saturation يسمى la phase stationnaire. La phase stationnaire واش تعني؟ يسمى les molécules d'enzymes كامل حيكونوا saturés. نفس l'exemple برك العكس.
Donc, c'est quoi la notion d'ordre d'une réaction enzymatique? C'est la cinétique chimique. L'essentiel, l'ordre 0, qui se connaît l'ordre 0, c'est la vitesse constante. ما عندها حتى علاقة بلا concentration du substrat. نزيدو la concentration du substrat حتى الغدوة la vitesse حتبقى constante. يسمى l'ordre 0. بصح في l'ordre 1 la vitesse va être proportionnelle يسمى متناسبة حسب تركيز السبسترات. هانا نزيدو السبسترات غيزيد لا فيتاس، لما نزيدو السبسترات حتزيد لا فيتاس، ومن بعد حنوصل لوغ زيرو وين لا فيتاس محشو لي متعلقة بلا كونسونطراسيون دو سبسترات. فوالا دونك ا فيبل كونسونطراسيون دو سبسترات حيكون عندنا لا رياكسيون لوغ 1 كي تكون لا كونسونطراسيون دو سبسترات هابطة بزاف حيكون لوغ 1 باسكو ما تنساوش بلي لونزيم لا كونسونطراسيون دونزيم حتكون دائما هابطة، دونك حتكون بروبورسيونيل حتكون متناسبة حسب لا كونسونطراسيون دو سبسترات، حتكون عندنا كي شغل دالة خطية. ومن بعد كي نوصل لفورت كونسونطراسيون دو سبسترات لا فيتاس حتبقى انديبوندون حتكون مستقل على لا كونسونطراسيون دو سبسترات، دونك حتكون لا رياكسيون دوردر زيرو. C'est quoi la réaction d'ordre 0? C'est دالة ثابتة، هاي دالة ثابتة زيد منها الغدوة حتبقى ثابتة. C'est quoi le Vmax? Le Vmax c'est la vitesse اللي محش تزيد، لما زدنا la concentration du substrat l'enzyme حيكون saturé، donc c'est la phase stationnaire. Voilà. Donc la cinétique michaélienne. C'est quoi la cinétique michaélienne? Donc c'est quelque chose mais Michaelis et Menten هذوما اللي اكتشفوا la cinétique michaélienne. Donc la courbe de Michaelis et Menten c'est البيان تاع Michaelis et Menten. Michaelis et Menten واش اكتشفوا؟ اكتشفوا واحد المعادلة، راهي معادلة، هذه المعادلة هذه اسمها ليكواسيون دو ميكاليس مانتن. داروا بعض لي زيبوتيز، خدموا داروا بعض التجارب على حسب هذوك لي زيبوتيز، ما يهموناش حنا ندو ليكواسيون واجدة. لا فيتاس تاع لاكتيفيتي انزيماتيك تساوي لا vitesse maximale fois la concentration du substrat à la concentration du substrat plus la constante du Michaelis. Donc, la constante du Michaelis. C'est quoi la constante du Michaelis? La constante du Michaelis, c'est la concentration du substrat pour la vitesse égale à Vmax sur 2. Donc, qu'est-ce qu'on a vitesse égale à Vmax sur 2? نروح نسقطوها إلى البيان تاعنا باه نجيبو كان سي لا كونسونطراسيون دو سبسترات. دونك واش لازم نعرفو؟ لازم نعرفو بلي البيان هذا تاع ميكانيزم مانتن حيكون عندي هيبربول. وشنو الهيبربول هذا؟ سي با جوستومون بالعربية، هاوليك هذا هو سي الهيبربول. دونك في لا سينيتيك ميكايليان دايما حيكون la courbe V égale à F de concentration du substrat حتكون hyperbole. Donc كي نشوفو hyperbole نخمو ديريكت بلي هذا l'enzyme c'est un enzyme ميكايليان. اوكي دونك هضرنا على Vmax. شنو Vmax؟ c'est la vitesse اللي محش impossible نفوتوها، والكعب c'est Vmax sur 2. Voilà. Donc l'établissement de l'équation de Michaelis et Menten, c'est donc Michaelis et Menten هادو les deux وصلوا لهذه l'équation داروا des conditions. C'est quoi les conditions؟ هذه l'équation تكون juste، هذه l'équation نقدروا نخدموا بها. Les conditions c'est vraiment simple، لازم يكون عندك un seul substrat et un seul produit. Donc la réaction تاعك حتكون S يتحول لبرودوي. حيكون عندك un complexe enzyme substrat est formé، يسمى لي complexe تاعك enzyme substrat حيكونوا كامل formé، يسمى رانا في لا phase stationnaire وين حيكون l'enzyme كامل saturé بلي substrat.
لازم ثاني la concentration de produit تكون négligeable par rapport à la concentration de substrat. يسمى la concentration de substrat تكون كبيرة بزاف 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 على la concentration de produit. وعلاه pour éviter les réactions inverses. دونك هنا لو كان يكون البرودوي عندنا بزاف واش حيدير؟ حتبدا تصرا لا رياكسيون من هذا الاتجاه باسكو لي برودوي بزاف يسمى يبداو يتحولوا لسبسترا. بصح كيكون السبسترا كبير بزاف وهذا نيجليجاب حتكون عندنا لا رياكسيون برك بهذا الاتجاه. اوكي دونك ولازم تاع لا كونسونطراسيون دو سبسترا تكون كبيره بزاف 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 على لا كونسونطراسيون دونزيم باه حتكون لا رياكسيون تاعنا في لوردر زيرو. حنا نسحقوا لا رياكسيون تاعنا تكون في لوردر زيرو. فوالا دونك هاي ليكواسيون دو ميكايل مانتن هايليك. دونك واش حنشوفو premièrement كي يكون لا كونسونطراسيون دو سبسترا صغيره بزاف بارابور او كاين. كي تكون لا كونسونطراسيون دو سبسترا صغيره بزاف بارابور او كاين يتسمى كاين، يسمى سبسترا حيكون نيجليجابل بارابور او كاين. يتسمى هذا نشطبوه نديرو كي قلنا كيفاش ديروكم راكم تشوفوا فيه. واش حتولي لنا ليكواسيون؟ حتولي لنا في ايكال في ماكس فوا لا كونسونطراسيون دو سبسترا سور كاين. واش رانا نلاحظوا؟ ندو هذا ندو هنا واش حتولي؟ حتولي في ايكال ا معامل توجيه اللي هو في ماكس سور كاين فوا لا كونسونطراسيون دو سبسترا. يسمى هنا حيكون عندك دالة خطية تتعلق بلا كونسونطراسيون دو سبسترا. دونك هنا حتكون لا فيتاس ديراكتومون بروبورسيونيل à la concentration de substrat. حتكون réaction d'ordre 1. Ok. Pour la réaction, pour la concentration du substrat égale à Km, واش قلنا؟ قلنا V égale à V max. هذا التعريف تاع Km. نروح نطبقوه. نديرو هنا Km ونديرو هنا Km. واش حتولي لنا Km sur 2 Km. Km مع Km تروح تولي V égale à V max sur 2. Pour la troisième cas, le troisième cas, la concentration du substrat تكون كبيرة بزاف par rapport au Km. هذه الحالة Km la concentration du substrat Km حيكون négligeable par rapport au substrat. يسمى هذا نمحوه. يبقى لنا هنا S sur S يختزلوهم. La vitesse est égale à V max. Voilà. Donc, qu'est-ce que la vitesse égale à V max? La vitesse est indépendante de la concentration du substrat. هاي اللي كاينه في المعادله. راكم تشوفوا لا كونسونطراسيون دو سبسترا ما راكمش تشوفوها. تسمى خلاص حتكون انديبوندونت. فوالا. لازم نعرفوا عفسه ثاني إذا حبينا نديرو كونتيفيكاسيون دو سبسترا، إذا حبينا نحسبو لا كونتيتي دو سبسترا واش نديرو؟ ندرسو l'activité enzymatique avec la concentration de substrat تكون صغيرة على 0.1 كائن. دوك حنوليو علاه حنعاودو نولو هنا. قلنا كي تكون la concentration de substrat صغيرة بزاف كائن par exemple 0.1 كائن. واش حتكون ليكواسيون؟ حتكون ليكواسيون V égale à V max sur Km اللي هو معامل توجيه fois la concentration du substrat. يسمى حتكون معادلة proportionnelle par rapport à la concentration du substrat. يسمى نقدروا نكونتيفيو بها la concentration du substrat. Ok. Par exemple, donc حنا la vitesse حنقيسوها باكتيفيتي enzymatique. حنقيسوها des appareils. V max نعرفوه parce que c'est parmi les caractéristiques de l'enzyme. Chaque enzyme a un Vmax خاصة به وعنده Km خاصة به. Donc هذولي نعرفوهم. ال V نقيسوها يسمى حنجيبو la concentration du substrat. إذا حبينا نديرو la quantification d'enzyme لازم la concentration du substrat تكون كبيرة par rapport à chaque Km. وعلاه؟ باسكو هنا كي تكون la concentration du substrat كبيرة بزاف par rapport au Km la vitesse حتكون Vmax. كي تكون لا فيتاس ايكال ا في ماكس يسمى ما حتكون متعلقه بالسبسترا. كي ما حتكون متعلقه بالسبسترا با حتكون متعلقه بلا كونتيتي دونزيم. فوالا. دونك هنا واش قلنا؟ فوالا
وي هنا واش قلنا قد ما زاد لا كونتيتي دونزيم، لما زادت لا كونتيتي دونزيم حتزيد لا فيتاس. يتسمى لونزيم اذا كان في ليبر لا فيتاس حتكون ليبر، بلا فيتاس حنجيبو لا كونتيتي دونزيم. فوالا. Donc la signification de la vitesse maximale, on a dit que la vitesse maximale est la définition de la vitesse de la réaction qui serait observée par une concentration de... Donc la vitesse maximale, وشنوها هي la vitesse اللي حنشوفوها puisqu'on a concentration saturante du substrat. يسمى l'enzyme حيكون كامل saturé بالسبسترات. Ok. Donc voilà pour la concentration du substrat كبيرة بزاف هكا، la vitesse حتكون égale à V max. La vitesse maximale, c'est le nombre de moles de produit qu'une mole d'enzyme est susceptible de faire apparaître par une unité de temps. Donc la vitesse de max, c'est le nombre de moles qu'un produit يجينا بان مول d'enzyme. يسمى عندنا un mol d'enzyme. هذا المول d'enzyme شحال حيمدلنا من المول de produit إذا بشرط par l'unité de temps. Donc Vmax نفترضو حتكون 50 molécules sur seconde. يتسمى un mol d'enzyme حيمدلنا 50 moles de produit par seconde. Voilà. Donc la vitesse max حتكون 50 moles par seconde. C'est pas ماشي molécule. Donc il faut cependant bien comprendre que cette valeur est une valeur caractéristique de l'enzyme, mais ne correspond pas à la réalité. Donc هنا واش راهي يقولنا؟ راهي يقولنا بلي في ماكس هذا في لا رياليتي داخل الكون هيومان ما راحش نشوفوها. هذه الفي ماكس حنشوفوها برك في لابوراتوار. وعلاه حنشوفوها في لابوراتوار؟ باسكو باه نديروها اون فالور كاركتيرستيك دو لونزيم، اون فالور تميز شاك انزيم. وعلاه؟ parce que في l'organisme داخل l'organisme la concentration du substrat حتكون généralement très faible. يسمى ما حش نوصفو لوين la concentration du substrat تكون كبيرة بزاف بارابور الكائن تاع الانزيم. اوكي. دونك حنروحو دوكا لا كونستانت دو ميكاليس. دونك كاين واحد القانون تاع لا كونستانت دو ميكاليس باه نفهمو بيه لافينيتي. Premièrement, c'est quoi l'affinité? L'affinité d'une enzyme pour son substrat, l'affinité de l'enzyme par rapport à son substrat, هي التماسك، هي قوة les liaisons entre l'enzyme و substrat. يسمى التماسك، يتسمى ما صبتهاش بالعربية، l'essentiel التماسك. donc إذا كانت les liaisons entre l'enzyme et le substrat حيكونوا عاليين قويين بزاف، l'affinité حتكون forte. إذا كانوا les liaisons entre l'enzyme et le substrat يكونوا faibles، l'affinité حتكون faible. Voilà. Donc كعام كيف حنا حنعرفوا l'affinité نعرفوها بلا concentration d'enzyme substrat par rapport à la concentration d'enzyme وحده ou la concentration du substrat وحدها. دونك يكونوا لي ليزون فور. واش حيصرى؟ ما حش يكون عندنا بزاف لي زونزيم ليبر وبزاف لي سبسترا ليبر، حيكونوا كامل متلاصقين بيناتهم باسكو لي ليزون بيناتهم فور، باسكو التماسك بيناتهم قوي بزاف. كيتسمى دونك حنا نديرو الريبا تاعنا سي لا كونسونطراسيون دو كومبلكس انزيم سبسترا. اذا كان كائن طالع، كي يكون كائن طالع واش يعني؟ يسمى المقام حيكون هابط. بسطنا المقام حيكون هابط. كي المقام يكون هابط يسمى لا كونسونطراسيون دونزيم راح تكون هابطه، يسمى لافينيتي حتكون هابطه. دونك واش استخلصنا بلي الكائن كي يكون الفي، كي يكون كائن طالع حيمد لنا اون فيبل افينيتي. والعكس نفترضوا بلي لا كونسونطراسيون دونزيم سبسترا حتكون عاليه بزاف، يسمى المقام حيكون كبير بزاف. كي يكون المقام كبير بزاف الكائن حيكون صغير، يسمى كائن با، حيمد لنا اون فورت افينيتي. فوالا شرحت لكم كلش نورمالمون. وي شرحت لكم كلش. دونك كائن لازم نعرفو بلي كائن سبيسيفيك دون انزيم pour un substrat dans un tissu donné. يسمى كائن spécifique pour chaque enzyme pour un substrat. يسمى un substrat تاع l'enzyme
substrat تاعو dans un tissu donné. علاه قالوا لنا هذه tissu donné هاو يهضرنا على لي ايزوانزيم. لي زيزوانزيم هادو لي زيزوانزيم اللي شفناهم في البرومي فيديو ما عندهمش نفس الكلام. فوالا دونك هنا كيلكو اكزومبل ما يهموناش. Donc, Km est une caractéristique pour un enzyme et un substrat donné. Donc, comme je l'ai dit, Km est spécifique pour chaque enzyme ou substrat. Une enzyme peut avoir plusieurs Km. Km permet la comparaison d'enzymes provenant des différents tissus, les isoenzymes. Donc, comme je l'ai dit, les isoenzymes. Donc, je me suis Km. يسمى كيفاش نكومباريو لونزيم، كيفاش نعرفو لونزيم واش من التيسيو جا بيه، كيفاش نعرفو واش من الايزو انزيم هذا. نمشي نقراو الكلام تاعو. كام الوحدة تاعو سي مول بار لتر، و كام يوتيليزي lors de l'osage des activités enzymatiques au laboratoire où on se met dans des conditions دونك هذه اللي شفناها قبيله تاع الدوزاج دونزيم والدوزاج شرحتها لكم. نستعملو كاين باه نديروه روبار باه نعرفو لا كونسونطراسيون دو سبسترا. اذا حبينا عليها بزاف نديروها بلو كبيره على 10 كاين، واذا حبينا ندرسو لا كونتيفيكاسيون دو سبسترا نديروها هابطه بارابور 10 كاين نورمالمون 0.1 كاين. Donc, la constante catalytique. C'est quoi la constante catalytique? Ce mot est de turnover number. Donc, il est défini comme étant le nombre de molécules de substrat convertis en produit par l'unité de temps quand l'enzyme est saturé. Donc, l'enzyme حيمدلنا من molécule شحال حيحول الموليكول de substrat حيحولها البرودوي par l'unité de temps. بصح كاين شرط مهم بزاف، لونزيم يكون ساتوري. لونزيم لازم يكون ساتوري، يسمى لازم لا فاز ستاسيونير. دونك لا كونسونطراسيون لا كونستانت كاتاليتيك هذه تاعنا حتقولنا لو نومبر دو مول دو بي فورمي بار سكوند اي بار ان مول دونزيم و لونزيم يكون ساتوري. La constante catalytique واش تساوينا في ماكس سور كام. لا كونستانت الوحده تاعها تكون مقلوب الزمن يسمى اس ناقص واحد، يسمى حتكون فريكونس تردد، ولا حنسموها ثان ليفيكاسيتي كاتاليتيك دو لونزيم. لا فالور انفيرس 1 سور كام واش حتمثلنا لو طون ريكوي pour convertir un molécule de substrat en produit. Donc, حتمثلنا الوقت اللازم باه نحولوا molécule de substrat en produit. Quelques exemples. Donc, دوكا حنشوفوا كيفاش نعرفوا لا كونستانت دو ميكايليس. عندنا une méthode arithmétique. هذه حنعوضوا في l'équation de Michaelis Menten. على بالنا بلي في لا كونستانت دو ميكاليس لا فيتاس ايكال ا في ماكس سور 2. حنعوضو في ليكواسيون دو ميكاليس مانتان حتعطينا اونفان بلي كا ام ايكال لا كونسونطراسيون دو سبسترا. يسمى لا كونسونطراسيون دو سبسترا يسمى كا ام حيساوينا لا كونسونطراسيون دو سبسترا كي يكون لا فيتاس ايكال ا في ماكس سور 2. عندنا اون ميثود غرافيك. حنا اذا استعملنا ليبربول تاع لا غراف دو لو غراف دو ميكايليس مانتن. هذا ليبربول ماحش يمدلنا دي قيم اكزاكت دي ليسونسيال قيم اكزاكت دو في ماكس في كاير، حيمدلنا بالتقريب. حنا نسحقو لا فالور اكزاكت. فوالا دونك عندنا كيلكو ميثود غرافيك بيانية. حنا حنقراو هذه تاع Lineweaver and Burke. Donc la représentation de Lineweaver and Burke c'est le double inverse. حنديرو البيان 1 sur V égale à F 1 sur S. يسمى حنستعملو ليكواسيون دو ميكايليس مانتن بصح حنستعملو مقلوب الزمن. يسمى حنقلبو ليكواسيون دو ميكايليس مانتن. دونك ليكواسيون دو ميكايليس مانتن واش قلنا؟ قلنا V égale à V max
fois S على S plus K. دونك إذا قلبناه نقلبو 1 sur V واش حتولي لنا؟ حتولي لنا هذه، حتولي لنا KM plus la concentration du substrat على V max plus la concentration du substrat. دونك أيا ننشروها، ندو KM وحدو، ندو la concentration du substrat وحدو. حتولي لنا KM على V max la concentration du substrat زائد la concentration du substrat على la concentration du substrat plus V max. هذا مع هذا نشروه، واش حتولي لنا؟ حتولي لنا 1 sur V تساوي KM على V max fois مقلوب la concentration du substrat زائد la concentration زائد مقلوب V max. يسمى دوك هنا واش رانا نلاحظو؟ هاي ولات لنا دالة خطية، دالة تآلفية. الدالة التآلفية حتكون من الشكل y إيكال A فوا x بلس b. A سي معامل توجيه يساوي لنا KM على V max، و B سي هذه لا فالور تساوي لنا مقلوب الزمن. دونك حنا هاي عندنا لو غراف. واش نديرو؟ تو سامبلومون دونك حتسقسونا منين حنجيبوها؟ هذه بيان سور حنجيبوها من تجربة داخل لابوراتوار. حنقيس، حنا نعرفو لا كونسونطراسيون دو سبسترا وحنقيسو الفي بالتغير. يسمى حنديرو حنا هذا البيان داخل لابوراتوار حنديروه. المهم كيف حنجيبو في ماكس؟ حنجيبو بهذه لا فالور باينه. البيان تاعنا وين حيعبر، وين حيقطع محور تراتيب سي مقلوب بالفي ماكس. هذه لا فالور نقلبوها نجيبو في ماكس، ومن بعد معامل التوجيه نحسبوه عادي كيش رانا في المات. في ماكس عندنا نجيبو KM. دونك فوالا هنا جبنا دي فالور اكزاكت دو KM et de V max بهذه لا ميثود غرافيك دو لاينويفر اند بيرك. اوكي دونك سي لا ترانسفورماسيون جبريتيك بلا بلا بلا. هادو شحناهم. واش حيخلينا نقيسو بلو فاسيلمون لي كونستانت سينيتيك اللي هما في ماكس اي KM. فوالا رانا سي ان شيما فين لي فالور لي كابابل نجيبوهم. دونك هذا سي نوتر بروشين كور ان شاء الله حنديرو في le prochain vidéo. Donc on va faire une petite conclusion. واش قلنا tous les enzymes dans la courbe de V en fonction de S donc كامل les enzymes كي يكون عندنا البيان V تغيرات V بدلالة la concentration du substrat إذا كانت إيبربول من الآخر هذا أنزيم ميكايليان. قاعدة كي يكون عندنا هذا البيان la vitesse par rapport à la concentration du substrat ولقيناها إيبربول، l'enzyme هذا نسموه أنزيم ألوستيريك، اسمعوا أنزيم ميكايليان. Donc, pour ces enzymes, l'activité catalytique augmente avec la concentration du substrat sur une hyperbole tendant vers le Vmax, caractéristique pour laquelle toute l'enzyme est sous forme de l'autre. Donc, رانا نهضروا على la phase stationnaire. قلنا كي يكون كامل l'enzyme saturé ويكون كامل sous forme de complexe enzyme substrat حنوصلوا ل Vmax. La concentration du substrat pour laquelle la vitesse de la réaction est la moitié de la Vmax حيسموها KM. Donc KM حتساوي لنا la concentration du substrat qui est la vitesse de la réaction égale à Vmax sur 2. Donc بالKM حنعرفوا l'affinité. KM عالي l'affinité هابطة، KM هابط l'affinité طالعة. En pratique, ces connaissances sont utilisées pour déterminer l'activité enzymatique. Donc, في laboratoire, هذا واش قرينا كامل اليوم نستعملو باه نعرفو l'activité enzymatique. Voilà, on a terminé.